عسلامة. اليوم باش نحكيو على الشيخ عز الدين القسام. ولد القسام سنة 1882 في اللاذقية بسوريا. حفظ القرآن وهو صغير وسافر لمصر باش يقرأ في الأزهر العلوم الشرعية. بعد دراسته في الأزهر رجع لسوريا وخدم إمام، وكان من أبرز المناهضين والرافضين للاحتلال الفرنسي في سوريا. وما اكتفاش بجهاد الكلمة فقط، بل جمع الناس وهز السلاح وقاد ثورة على المحتل. وكان رافض الاحتلال البريطاني في مصر والاحتلال الإيطالي في ليبيا، وقاد المظاهرات لتأييد حركات التحرر في مختلف البلدان العربية ولم التبرعات لدعمها. فرنسا ضيقت عليه وحكمت عليه بالإعدام غيابيا، الشيء اللي خلاه يسافر إلى فلسطين سنة 1921. وفي فلسطين كان يشجع على الجهاد ضد الاحتلال البريطاني، وكون مجموعات مسلحة صغيرة ورفع لواء المقاومة ومحاربة الصهيونية. وسنة 1935 وقعت معركة كبيرة بين القسام وقواته الصغيرة وبين الترسانة الكبيرة لجيش الاحتلال البريطاني. المعركة استمرت أكثر من 5 ساعات وانتهت باستشهاد القسام. استشهاد القسام أحيا قلوب وعقول الفلسطينيين، وكان له الأثر الكبير في اندلاع الانتفاضة الفلسطينية الكبرى. جنازة القسام كانت جنازة كبيرة ومهيبة تليق به وبتاريخه وبجهاده، وتأكد أن طريق الحق هو طريق مقاومة الاحتلال.